في قلبك نتيجة الحرب الإعلامية التي تحصل تجاهك. يعني سوريا مرت بظروف أصعب بكثير، حتى أمنيا كانت ظروف أصعب بكثير وتفوقنا عليها وانتصرنا. لك مو أنتم سرقتوا البلد؟ مو أنتم سرقتوا البلد؟ هي فرص للشعوب الأصيلة القادرة. عم تقول كان في محصول؟ ليش انتم خليتوا شيء؟ كنا نصدر، صرنا نستورد من وراء عصابتك يا كلب. دمرتوا سوريا، بعيدا عن الأنانية، وبذلك نعوض الخسائر. دمرتوا سوريا. عرف انه الثورة ماضية غصب عنك وعن اللي خلفك الفاطس المقبور ملعون الروح حافظ الفساد. الثورة ماضية وعم تقول ما فينا شرف. لك ما في شرف اللي بيرجع عن هالثورة يا كلب. ما في سوري رح يرجع عن هالثورة. كلاتنا ماضيين، صغار وكبار، نساء ورجال وكله. نحن نعرف بأنه في ظروف الفوضى أيضا يتسلل الخلل المؤسسات، وهنا الخلل اجى من وقت ما دخلتوا انتوا هالحكومة هي. بالتعاون نستطيع أن نجد الحلول. عصابة. في الموضوع الاقتصادي دمرتوا اقتصاد البلد. لا تحكي على اقتصاد بالمرة، دمرتوه للاقتصاد. ليه خليتوا عنا اقتصاد؟ علينا أن نركز على الصناعات المتوسطة. ما في رجعة. على الحرف. احكي على الحرف واحكي على الاقتصاد واحكي على الميزانيات. ما في رجعة. المزيد من العدالة الاجتماعية. نحن ما في رجعة عن مقدار النمو إلا براسك وراس كل شبيحتك بالمحاكم لحتى نشوفكم أحبال مشناء. ساعتها بنرتاح الشعب السوري وبيبرد. يخلق عدالة اجتماعية. وفي حل ثاني ممكن نوقف لك الثورة. خذ أنا راح أعطيك حلول كمان. إذا بترجعوا لنا كل شهدائنا يا كلب ساعتها بنوقف عن الثورة. ما في فائدة. احكي لك ما تعبت أنت عم تلعي ساعتين؟ ما تعبت؟ لك ما في فائدة من كل هالكلام. روح رجع على بيتك، حط راسك تحت المخدة وعود ابكي على حالك يا كلب. في سوريا بالرغم من كل الصعوبات يعني الزراعة في سوريا قطعت. الزراعة دمرتوها. برميل مازوت صار بالحسبة الفلانية. ليش عاد حدا زرع؟ بشكل مستمر. كنا نصدر، صرنا الآن نستورد. ولكن أعتقد بأن الاهتمام بموضوع الحرفية، أعتقد أنه نهايتك قربت. فعد أيامك الأخيرة، عدها. جزء كبير يلا وداع مع صرماية على وجهك. عندما فشلوا في الموضوع الطائفي، فشلوا